السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اليوم نصاوبوا ان شاء الله شوية ديال الرز باللحم. عندي هنا خوتي واحد البصله مقطعه، عندي هنا شوية ديال اللحم، عندي هنا جوج زلايف خلاص ديال الرز هادو حتى الاخر، عندي هنا واحد 4 ديال الثومات وشوية واحد القبيطه ديال الربيع، وعندي واحد جوج وراق ديال سيدنا موسى، وشوية ديال هذا بسيبيسه تما. دابا ان شاء الله غنجيبو الكوكوط ديالنا. غنديرو اللحم ديالنا، بسم الله. نديرو البصله ديالنا، نديرو البنات شوية ديال الملحة، غنديرو شوية ديال الزيت، دابا غندير شوية ديال الزيت الرومية، من بعد عاود ملي غندير الماء غنعاود شوية زيت البلدية. دابا غنرميو الكوكوط ديالنا حتى تقلى مزيان، وغنرجع معكم باش نلوحو معاها الثومه ونلوحو معاها العطريه الباقية. صافي البنات، ها هو اللحم ديالي تقلى، ها اللحمة ديالي تقلات، ها هي. شوفوا ان شاء الله غنزيدو الماء. غنزيد هنا قبيطه ديال قزبر المعدنوس، وعندي هنا 4 ديال صوص ديال الثومه. عندي هنا شوية ديال قعقله بسيديسه، وواحد جوج وراق ديال ورق سيدنا موسى ثم اللحم. دابا نديرو العطريه ديالنا. العطريه غندير غير شوية ديال السكينجبير، واحد المعلقة صغيرة ديال السكينجبير، واحد نص معلقه ديال البزار، والملحه. الملحة خلاص راه درتها من الاول. صافي البنات، غنخلي اللحم ديالي يطيب. دابا غنسدو على اللحم ديالنا حتى كيطيب، نرجعو عاود نرميو فيه الرز ان شاء الله. صافي البنات، من بعد ما طاب اللحم ديالي هاني هزيته هنا وحطيته في اللاطه باش ندخلو للفران. غندخلو يتحمر، غنحطو على جنب. دابا غنجيب واحد الدجاجة بحال هكا، ونجيب واحد الكسكاس. غنجيب الكوكوط ديالي من بعد ما حيدت لهداك اللحم كما قلت لكم. غنشد هذيك المريقه ديالي غنصفيها من داك البصله وداك الشيء. غتصفيوها مزيان بحال هكا. صافي البنات، كتشدوا داك هاد الماء اللي صفيتو ديك البصيله ديالكم وداك الشيء، كتعاودوا تردوه في الكوكوط. الكوكوط ما تبقات لها، حيدوا منها كاع دوك البقايا ديال البصله وداك الشيء. هاتي غنشللها ونجي معاكم. هاني شللت الكوكوط ديالي بالماء باش ما يبقاليش دوك البقايا ديال البصله. بسم الله. غنرد هاد المريقه ديالي هنا في الكوكوط. غنعاود نزيد لها شوية د الماء باش يطيب، باش نرمي الرز ديالي يطيب قيس ديال الماء. صافي البنات، عندي هنا الرز راه رقدته في الماء، رقدته في الماء، وهذا الماء ما تلوحوهش البنات، راه مزيان. ديروه في شي بخاخ وتبقى ترشوا به وجهكم، راه مزيان بزاف، ولا ديروه لشعركم مع الغسول. ما تلوحوش هذا الماء الرز، راه مزيان. هذا الرز ديال البسماتي. هذا كنشدو الرز ديالنا كنصفيوه منه هذا الماء، راه مزيان هذا الماء، ما تلوحوش. المهم غسلوه واحد جوج مرات ولا ثلاثة حتى ما يبقاش فيه داك الماء الابيض. صافي البنات، من بعد ما غسلت الرز ديالي مزيان، غسلوه شي جوج مرات ولا ثلاثة، دابا غنلوحوه ان شاء الله في الكوكوط ديالنا. بسم الله. راه عندي هنا جوج زلايف ديال الرز ديال البسماتي، واللي على حسب كل واحد، الا بغات دير الرز الاخر العادي ديرو. انا هذا عندي بسماتي، هذا رز زوين. عندي جوج زلايف ديال الحريره العاديين. وذوقوا المريقه ديالكم البنات، الا خصاتكم الملحة زيدوا الملحة، زيدوا له شوية الملحة باش يطيب، باش ما يجيكمش الرز مسوس. صافي غنلوحو انا فوق البوطه دابا ونقص ليه على عافية مهيله البنات، ديروا له العافية تكون مهيله بزاف. صافي حتى يطيب، ان شاء الله، ونرجع معكم ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوا هذا الرز ويعجبكم. صافي البنات، ها اللحم درتو هنايا في اللاطه مع هاد شوية البصله. دابا غنرميوها تحمر، نرميوهم يتحمروا شوية في الفران باش نحطوهم ان شاء الله فوق الرز. ها هو عندي هنا البنات شوية اللوز، راه غسلته درت معاه شوية الماء، دابا نرميوه يتسلق ونقيوه ونرميوه في الفرن حتى هو يتحمر. صافي البنات، ها هو الرز ديالنا راه قرب يوجد، راه باقي فيه شوية الماء البنات، شتي ها هو كيجي، ها هو راه باقي لي فيه شوية الماء، غير نقصوا عليه وديروا ليه غير العافية مهيله، دغيا كيطيب. صافي غنخليه يشرب الماء ديالي ونرجعوا ان شاء الله نقدموه بالصحة والراحة. صافي البنات، من بعد ما طاب الرز ديالي ها هو كي كيجي، ها هو كيجي البنات تبارك الله زوين. قدموه للعشاء ولا للغدا، راه بسم الله نقدموه هنا في الطبسيل ديالنا. بسم الله. صافي البنات، من بعد ما حطيت الرز ديالي في الطبسيل، دابا غنديروا اللحم ديالنا. بسم الله. صافي كنجيبو حتى داك البصيله ديالنا، ها هي فين حمرتها البنات، راه حمرت ديك البصيله، كنحطوها هنا على هاد اللحيمات اللي بغا ياكلها، راه كتجي حتى هي بنينه وزوينه. كنجيبو اللوز ديالنا البنات اللي سلقناه ونقيناه ودرتو في الفران حتى تحمر. بسم الله. كنزوقو به الطبسيل ديالنا. كنتمنى يعجبكم ان شاء الله هذا الرز وتقدموه لعائلاتكم. فكنتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. شكرا اخواتاتي، والله يجازيكم بخير وتهلاو في راسكم، الله يعاونكم.